اعطوني المصرف مالك، وين مصرفها؟ هذا مصرفك. يا الله. العلاجك. اي والله العلاج. زين. اي والله. لا، استغفر الله. اي يا والله العلاج يستقر، ما عندي كم. لا، هي مثل امي، مثل امي. اي والله، اي والله. عزيزتي امي. يما ابراهيم، حتى تاخذهن تجيب لي الدواء. لاني ايش قد هو الدواء؟ 35. هاش بس تجيبون الدواء. واجيب لك قضى الاغراض، بعد ماكو غير. هاي تردين بعد؟ لا. تجيب بعد؟ لا والله. ها. اريد سلامتك. الله يسلمك. من ابو الفضل. سلامتك يما، بخدمتك، بخدمتك. رسالتنا قلناها قبل شويه، امكم ابوكم عينكم عليهم، لا تخلوهم بهذا الموقف. ان شاء الله فزعتنا دوم مو يوم. في مال.